واحد ضد واحد رائع من الجهة اليمنى، لاعب تاع رواق تقدر تستعمله في الرواق. شوف هنايا دار له غراف المدافع مسكين، قسمه على زوج. سبحان الله كيفاش خرج من هذيك المساحة الضيقه بغراف، قدر يفتح روحه اللعب هنايا ولقى كاع صحابو في منطقة العمليات. هنا شوف مد الكره لكن المهاجم ضيع الفرصة. راك تشوف فنان، يعني فنان، joueur كيما هذا يتخلص هكذا من المدافع.